Salam alaikum l'équipe, j'espère راكم قاع بخير. معكم توجور رابع du 206 فان كلوب الجيري في فيديو جديدة ان شاء الله رايحة تعجبكم و جو بونس كاين بزاف الناس راهم يستناو فيها. دونك ما نطولش عليكم، هاد لا فيديو رانا رايحين نشوفوا كيفاش نبدلوا لا كولور تاع لو كونتور تاعنا. دونك تفضلوا معنا. كوم بروميير ايطاب الى نحيو لو كونتور. دونك باش نحيو لو كونتور لازم نحيو هاد لا كاسكيت نتاعه. دونك باش نحيوها ما علينا غير نتيريوها لعندنا بهاد الطريقه. دونك من الفوق راها تنحات، باقي لي دو كليب اللي من تحت لازم اون في اتونسيون باسكو هادو شويه فراجيل و بوسيبل يتكسروا. دونك ماذا بيكم غير بشويه ونحيوهم. دونك فوالا نزهزمو غير بشويه حتى يجي لعندنا. فوالا ها هو راح تنحى. دونك نشوفوا لو كونتور تاعنا. باش نحو هاد لو كونتور كاينه اون فيس هنايا، اون فيس تي 20 ايطوال، نحيوها ان تورنوفيس ايطوال كيما هذا. يلا نشوفوا معنا نحيو لا فيس تاعنا. فوالا لا فيس تاعنا ها هي راها تنحات، ودروك غادي نقدروا نحيو الكونتور. دونك نتيريوه لعندنا بهاد الطريقه توجور هكذا باش نصيبو لافيش تاعه. لافيش تاعه باش تتنحى كاين هاد لاطاش اون بلاستيك نوار، هذا لازم نطلعوه الفوق باش يهبط. دونك نديرو له هكذا فوالا وتتنحى لافيش ويتنحى لو كونتور تاعنا. دونك فوالا في لا دوزيام بارتي رايحين نشوفو كيفاش نفتحوه ونبدلو ليكليراج. دونك يلا معنا. فوالا دونك افون لا نبدو الخدمه اللي نذكروا باللي هاد لا فيديو تشمل لي كونتور 206 اللي فيهم فيشه واحده، ستادير لي كونتور اللي فيهم دو فيش ما تخدمش فيهم هاد لا فيديو. هاد لا فيديو تشمل جوست لي 206 اللي فيهم اون سول فيش. دونك افون لا نبداو الخدمه نقدموا الماتريال اللي راح نستعملوه. افون تو اللي قلنا ان فار سودور افيك لا بنسا ايبيلي باش نقبضوا لي لاد تاعنا هكذا. اللي قلنا تاني تورنوفيس ايطوال تي 10 فوالا تي 10. واللي قلنا اوسي ليتا باش نخدموا لا سودور تاعنا. فوالا هذا الماتريال اللي نخدموا به. اون سكي كونسيرن لي لاد يليق نكونوا شاريين دي لاد من عند اكسسوار اللي يتقدموا بهذا الشكل. فوالا اللي قلنا دي لاد كيما هادو فوالا باش تشوفوهم مليح. هادو هما لي لاد اللي رايحين نستعملوهم. هادو يتشابهوا مع لي لاد دوريجين تاع لي كونتور تاعنا. فوالا هادو سي دي لاد يشعلوا اون بلون لا كولور بيضاء. واللي غادي نخدموا بهم لي كولور اللي هما تاع لي زيغوي الروج البلو ولا الفير. يليق نشرو هاد لو روبون. هذا سي ان روبون لاد ينباع بالميترا ولا ينباع كومبلي فيه لي تروا كولور يعيطوا له روبون ار جي بي ريد جرين بلو. دونك هاد لو روبون فيه هنايا اوتوكولون جينيرالمون باش نلصقوه، وهنايا فيه اون كوش تاع سيليكون دو بروتيكسيون. حنا هاد لاكوش تاع السيليكون رايحين نحيوها بهذه الطريقه، نحيوها بهذا الشكل. فوالا تتنحى لاكوش تاع السيليكون ويبانوا لي لاد تاوعنا بهذا الشكل. فوالا نكملوا نحيو. فوالا وعند شاك لاد تقرا سكون كاين اون لتر اللي هي اون لتر مكتوبه ار الجري الريد فوالا والجي للجرين، واللي تلقى البي حداها هي البلو. دونك كل لاد وتلقى لا كولور تاعها. فوالا ار جي بي ريد جرين بلو. دونك
هادو هما الصوالح كاع اللي رانا رايحين نستعملوهم باش نبدلو لا كولور تاعنا. دونك قبل كل شيء غادي نبداو نحيو لي لاد تاع لي كولور. باش نحيوهم بهذه الطريقة. حنا يخصنا الراد، دونك نحيوهم نسخنوهم بالفراسودير بهذه الطريقة. فوالا. من كوتي لا ميم شوز. فوالا، هيا لا لاد تاعنا راها تنحات. دونك نكملو مع كاع اللي فيهم الحرف الار الا رانا باغيين نديرو الروج، ولا البي للبلو، ولا الجي للفير. نكملو كيما هكا. يليق لنا كل شوكة، كل ايغوي تاع كونتور يليق لها لاد وحدة تاع كولور. هذه هي. ونكملو بال لابلاك اللي فيها لي لاد بلونش. نحيو لي لاد تاوعنا تاني بهذه الطريقة باستعمال اللقاط. نسخنو. فوالا حتى تطلع لا لاد تاعنا. فوالا، هاهي لا لاد تاعنا تنحات. ونكملو مع قاع لي لاد يليق لنا ثلاثة للكونتور وثلاثة للتور مينوت، ووحدة لكل ايغوي من ليسونس سخانة وطومبيراتور تاع الزيت إلا كانت عندنا طومبيراتور تاع الزيت. دونك نحيوهم قاع كيما هكذا. دونك بعد ما نحينا لي لاد بهذه الطريقة يليق لنا 4 من اللون، ويليق لنا ابوبري 8 من 12 من لي لاد باللون الابيض. دونك بعد ما نحيناهم يليق نفتحو الكونتور تاعنا. دونك بلا كلي هذيك تي 10 نحلو لي فيس اللي راهم هنا. دونك فوالا لي فيس الصغار تاو هنا. فوالا نحيوها. نطلعو هذا هكذا، وهذا كيف نحيو لي بلاستيك ونحيو هادو زوج تاع لي فيس. دونك دروك نحيو. فوالا نحيوه بهذه الطريقة يخرج كيما هكذا. الوغ الكونساي اللي نمديه لكم سي كو افون لا تنحيو لي زيغوي افون لا تنحيوهم بكريون ولا قلم الرصاص ماركي وين راه غاديين يحبسوا، باسكو ليغوي هكا تطلع وتجي تحبس هنا. دونك وين رايحه تحبس دير ان تري بالكريون قلم الرصاص باش تعرف وين رايح تعاود ترجعها.
فوالا. دونك قبل من الرصاص دير ان تري وين راها تحبس ليغوي باش كي تبغي تعاود ترجعها ما تغابنكش. ودونك ابخي اللي درنا لو روبير تاعنا باش نرجعو لي زيغوي، رايحين نحيو لي زيغوي. بون لي زيغوي باش يكون على بالكم فراجيل بزاف، لو كان تو في با اتونسيون معاهم رايحين ينقردولك. دونك ماذا بيك تدي الوقت الكافي تاعك باش تقلعهم غير في خاطرك. بون كاين بليزيور استوس كل واحد واش يساعده. كاين اللي يبغي يستعمل فرشيطه لازم دير تحتها بابي موشوار ولا كتان هكا شويه ايبي باش ما يجرحلكش هذا، ديرها من تحت وتطلع. هذه بريمير دي شوز. دوزيام دي شوز كاين اللي يبغي ينحي لي بارتي نوار غير بشويه تانيك، غير بشويه نحيهم غير بشوي. ايوا نحي لي بارتي نوار وتقلعهم ديريكتومون كيما هكا. دونك كل واحد وش يساعده. انا بيرسونيلمون نبغي نقلعهم ديريكت، نقلعو الصغار باسكو ما يشدوناش. فوالا فوالا هاهما بهاد الشكل. نقلعو الصغار. فوالا الكبار. وسينون نقدو نعاونو رواحنا بانس كيما هاك. فوالا بهاد الشكل. فوالا بهاد الشكل. دروك رانا قلعنا لي زيغوي تاوعنا، نحيو ليكرون يجي غير هكذا هكذا نحيوه، وكاين لادريس تاعه اللي راها لداخل ونطلعو كيما من هاك. فوالا هادي سي لادريس تاع ليكرون، هادي تركب بهاد الطريقة هنايا هكذا، تركب هنايا باش تربط ما بين لا بلاك وما بين ليكرون. وكاين هذا ستان فيلتر باش لي لاد ما يقعدوش يبانو زوج هنايا، هذا ستان فيلتر يركب بهذه الطريقة. وكاين اون بارتي ميتاليك تنحط من الفوق، هذيك راها متواجدة اللي نحيناه. فوالا هاهي لا بارتي ميتاليك، هذه هي بهذا الشكل. ولي دو بوطون د ريغلاج اللي يركبو هنايا في هاد لومبلاسمون تاع روميزا زيرو تاع الكيلومتراج واللي تنقص الضوء، وهذا يركب بهذا الشكل. فوالا الور لي لاد اللي رايحين نبدلوهم هما بهذا الشكل. كاين هادو 3 وهادو 3 بلس هادي وهادي وهادي يكونوا باللون الابيض. دونك دوك نصورهم باش ندير لكم عليهم
دي مارك وين يجيو لي ليد بلونش وين يجيو لي ليد تاع لا كولور. فوالا. دونك نلصقو لي زيغوي تاعنا بهذا الشكل. وهاد لو مورسو اون بلاستيك يجي بهذه الطريقة. فوالا هكذا دخل هنايا. فوالا بهذا الشكل. بهذا الشكل. كاين حاجة واحدة أخرى افون نقلعو نحيو لي لاد، يليق يكون في بالكم باللي في لي لاد كل لاد فيها شرطة، فيها تجي مشرطة هكا لا لاد. دوك نوريكم اون ديتاي. دونك فوالا لا لاد فيها شرطة. فوالا كيما هنا الشرطة راها على لاغوش. الور وين كاين الشرطة لو بوين سودور اللي حتى وين كاين هذاك لو تري صافو دير بلي هذاك هو الموا. ستادير غادي افون نحو نروبيريو كاع لي لاد وين راها الشرطة تاعهم. فوالا كيما هنايا كاين الشرطة اللي هي على لاغوش، وهنا راها تشوف لتحت. دونك جميع وين على لاغوش الكوتي غوش، كاع لي كوتي غوش هو الموا، والتحت الموا. دونك الشرطة تجي سوا في الكوتي غوش إلا كانت لا ليد لينيير، ولا الشرطة تجي لتحتها إلا كانت هكا فوقية. دونك فوالا الشرطة تجي توجور لتحت ولا على لاغوش. هذه هي. دونك غادي نبداو نديسوديو لي لاد تاوعنا كيما خدمنا في لو روبون باش نحيو لي لاد، رانا رايحين نخدمو هنايا. دونك فوالا نسخنو ليتان حتى يطلق ونطلعوه بلا بنصة يبيلي تاعنا. فوالا بهذا الشكل رانا نحينا لا ليد. فوالا نكملو بهذه الطريقة، نكملو بها مع جميع لي لاد اللي راني رايح نوريهم لكم. فوالا لا لاد نحيوهم كامل بهذه الطريقة. Il faut faire attention. فوالا دونك نحيو كاع لي لاد اللي راني رايحين نماركيهم لكم بهذه الطريقة اللي شفناها دروك، ونشوفوا وين نديرو لي لاد البويض وين نديرو لي لاد تاع لا كولور. دونك بعد اللي نحينا كاع لي لاد غادي نعاودو نقلعو في لي طرافو دو سودور تاع لي لاد اللي رانا منحيينهم. دونك
نقبضو لا ليد تاعنا ونحترمو لو كوتي بوزيتيف و نيجاتيف لي وريتهولكم. دونك الشرطة توجور على لاغوش ولا لتحت. نقلعو نسوديو في لا ليد تاعنا بهاد الطريقة. نلصقوها بليتان اللي يكون قاعد تما. ابخي نديرو لها ليتان تاعها بهاد الشكل. فوالا لا ليد تاعنا راها مسودية. دونك فوالا هذه هي. ونكملو مع جميع لي لاد اللي نحيناهم بهذه الطريقة. نعاودو نسوديوهم ونتبعو الليطاب اللي تجي موراها. وبعد ما اتممنا لا سودور رانا رايحين نركبو لا بلاك تاعنا ونشوفو اسكو لي لاد راهم يشعلو ولا مازال. دونك نركبو لافيش تاعنا في لا بلاك. دونك رانا نشوفو بلي ليكليراج راح تبدل بالبلون وبالروج. فوالا يلزم دروك نعاودو نمونطيو كلشي ونشوفو الريزولطا فينال. دونك اون فوا كملنا الخدمة تاع لا سودور تاعنا ما يبقى لنا غير نعاودو نمونطيو لو كونتور كيما كان. دونك باش نمونطيو لو كونتور اون بروميي ما ننساوش هادو نديروهم في البلاصة المحددة تاعهم. فوالا ونعاودو نحطو لي نيميرو تاعنا بهذه الطريقة. ما ننساوش لادريس تاع كيلومتراج و ليكرون اللي يعطينا الكيلومتراج. نديرو لي زيغوي نعاودو نرجعوهم لبلاصتهم. فوالا ونريكليوهم باش يطيحوا وين كانوا هكذا. فوالا على حساب الشرطة اللي كنا دايرينها. فوالا راه تحبس عندها. ونعاودو لوبيراسيون لكاع لي زيغوي تاع الكيلومتراج. دونك فوالا température d'huile. فوالا المؤشر تاعنا تاع البنزين. لا ميم شوز نريقليوه. عند وين كان ولا température دو كذلك.
بهذه الطريقة ونعاودو نغلقو الكونتور تاعنا. فوالا نخلقو لو كونتور ونعاودو نمونطيو لي فيس تاوعنا اللي نحيناهم. فوالا دونك فوالا رانا كملنا الخطوات ورايحين نمشيو نمونطيوه في السيارة تاعنا ونشوفو لو ريزولطا. دونك الاخوة بعد ما مونطينا ما قفلنا لو طابلو وعاودنا مونطيناه في السيارة راح نشوفو مع بعض لو ريزولطا فينال اللي خرج لنا من وقت اللي كان اورانج وهو كيش ولا. دونك فوالا لو ريزولطا تاع لو كونتور اللي خدمناه دروك. لي فون éclairage blanc, les aiguilles en rouge ou l'afficheur تاع الكيلومتراج en rouge. donc voilà j'espère le résultat راه عجبكم وهي ماشي حاجة صعيبة. وش هو إلا tu fais attention كاين شي صوالح كيما اللي قلت لكم عليهم شوية فراجيل وهذه هي ماشي حاجة صعيبة. كل واحد يقد يخدم كل واحد يقد يزين الشيء اللي قد عليه. وهاد لاموديف ما غاديش تكلفك دراهم كبار سي سني غادي تشري لي لاد كسوسوا اون روج ولا لي لاد بلونش امبول هذيك تاع بلافوني ولا. وهذاك لو ريبون اللي وريته لكم كاين اللي يبيعوه بالمتر وكاين اللي يبغي يبيعه كومبلي. دونك انت الا لقيته ينباع كومبلي ما غاديش تشري كومبلي على خاطر تنحي 5 ولا 6 تاع لي لاد. شوف كاش واحد اخر يبيعه لك بالمتر تلقام لك بوكو موان شير. فوالا هذه هي وان شاء الله نتلاقاو عن قريب في توتو واحد اخر وين نشوفو كيفاش نموديفيو ولا كيفاش نعدلو شيء اخر في السيارة تاعنا. دونك فوالا ويعطيكم الصحة.